الله علي وعلى جمالي وحلاوتي، انا احلى سمكه في البحر، مفيش حد زيي خالص، مفيش حد من جمالي العب معاه مش زي السمك اللي بشوفه هنا كل يوم، والميه الوحشه لازم اسيب المكان ده واروح مكان تاني. ممكن نلعب معاك يا سمكه حلوه انتي؟ لا طبعا مش ممكن، انا ازاي بجمالي العب مع سمك زيكم تخين كده وشكله وحش يا مامي؟ الله، ايه المكان الجميل ده، ده شكله حلو خالص، وفي سمك ملون وسمك جميل مش زي المكان اللي كنت قاعدة فيه. انا خلاص قررت اني اعيش هنا واشوف اسماك جميلة اتصاحب عليها وابدأ حياة جديدة بقى. ده في سمكة قرش جاية عليا هتاكلني يا ماما، انا اعمل ايه دلوقتي؟ ايه ده، دي سابتني ومشيت؟ طب الحمد لله يا رب، الحمد لله انها سابتني ومشيت، خفت احسن تاكلني، لازم امشي من هنا بسرعة. ازيك يا حصان البحر، انا كنت عايز اسألك حاجة، انا كان في قرش دلوقتي وكان هيهجم عليا بس الحمد لله فجأة كده مشي لوحده، متعرفش هو عمل كده ليه؟ يمكن لا سمكة تانية احلى منك وجميلة. لا لا انت بتقول ايه، انا مفيش سمك اجمل مني، انا اجمل واحدة في البحر كله. يبقى انت لسه ما شفتيش سمك حلو خالص، ده البحر مليان اشكال والوان وهتشوفي تعرفي نفسك كويس. الله، السمك الجميل اللي جاي هناك الحلو ده شكلهم حلو قوي، ممكن العب معاكم يا سمك يا جميل انتو؟ لا لا طبعا مش ممكن، مش شايفة نفسك عاملة ازاي، روح العبي مع سمك شبهك. ليه كده بس؟ أنا لازم أمشي من المكان ده، محدش بيحبني ولا عاوز يلعب معايا، لازم أرجع مكاني القديم. إيه ده؟ مش دي السمكة المغرورة اللي هناك؟ تعالوا نشوف عايزة مننا ايه تاني. ازيكم يا اصحابي، عاملين ايه، وحشتوني جدا جدا. ايه ده انت رجعت تاني؟ ايوة رجعت وخلاص هعيش وسطكم ومش همشي تاني، اهو اسفة اني جرحتكم وقلت عليكم وحشين، انا رحت بحيرة تانية والسمك هناك كان هياكلني القرش ومحدش رضي يلعب معايا. يعني انت هترجع تلعبي معانا تاني وهنبقى اصحاب خلاص؟ ايوه خلاص هنبقى اصحاب ونلعب مع بعض، ما تزعلوش مني حقكم عليا، اللي عملته معاكم ربنا عمله فيا.